دروس دورة احتراف صيانة الأجهزة الخلوية. راح نبلش معكم مقدمة بسيطة جميلة حلوة، راح تعرفكم إن شاء الله على الدورة وعلى محتويات الدورة وعلى أنتوا نفسكم إيش لازم تعملوا وتكونوا جاهزين لتلقي المعلومات من هذه الدورة. نقول بسم الله ونبلش. انطلاقا من شح المواد التعليمية لهذا العلم وصعوبة الحصول على أي معلومة بسيطة سواء كانت بحياتنا العملية أو من خلال الإنترنت ومواقع التواصل الاجتماعي، ونظرا لاستحالة وجود منهجية واضحة لتعليم هذه المهنة وتجميعا لخبرة العديد من السنوات في هذه المهنة وتفاديا للوقوع في أخطاء العديد من المبتدئين، قمنا بإنشاء هذا العمل الذي يعتبر الأول من نوعه من حيث المحتوى والتصميم وطريقة الشرح، سائلين الله عز وجل أن يوفقكم بما فيه خير لنا ولكم إن شاء الله. طبعا هاي الدورة أسست وصممت بشكل مبني على الخبرة العلمية والعملية بنفس الوقت، خبرة 13 سنة وأكثر إن شاء الله، كلها وضعناها بين أيديكم الآن بأسلوب منهجي واضح متسلسل من الألف إلى الياء. يعني إحنا ما بنعطيك درسين وبنحكي لك خلاص وقفنا وخلصت الدورة، لا، إحنا إن شاء الله بنبلش معك من مرحلة إنه أنت ما بتعلم أي شيء بخصوص هذه المهنة، مهنة صيانة الأجهزة الخلوية، وحتى مرحلة الاحتراف إن شاء الله، ومرحلة إنه أنت تكون قادر على إنه أنت نفسك تطور، أنت نفسك تطور هذه المهنة أكثر وأكثر إن شاء الله. العلم هذا بصراحة هو مش موجود في أي مكان بطريقة زي أي مهنة ثانية. المهنة الثانية بالأغلب في إلها منهاج واضح تتبعه من ألف إلى ياء، آخر إشي بتطلع منه إنك أنت فهمان مهنتك. أما هذه المهنة بصراحة في شح بالمواد التعليمية، في شح بالمصادر التعليمية، حتى لو توفرت المصادر التعليمية على مواقع التواصل الاجتماعي أو اليوتيوب أو راح تكون ناقصة منتقصة، يعني ما بتكون كاملة. هاي مشكلة هاي المادة، فإحنا إن شاء الله حاولنا إنه نطورها قدر المستطاع ونركز كل اهتمامنا وجهدنا في تطوير هذه الدورة، وانتم ان شاء الله راح تكتشفوا هذا الاشي بالمعلومات القيمة اللي مش موجودة بأي مكان ثاني غير هون ضمن هذه الدورة ان شاء الله تعالى. كل طريقة تصلك إلى هدفك بدون مخاطر هي صحيحة، على اختلاف الطرق والأساليب في العمل لا تميز فني الصيانة عن بعضهم، إلى أن القاعدة الرئيسية مهما كانت طريقتك في العمل طالما أنها تصلك إلى هدفك بدون أي خسائر إذا هي صحيحة. ممكن كل فني يشتغل بطريقة خاصة فيه لنفس الهدف، يعني ممكن تحميل الشاشة جهاز موبايل من نوع آيفون مثلا، في ناس ممكن تستخدم طريقة معينة وفي ناس ممكن تستخدم طريقة، ولكن بالنهاية جميعهم راح يغير الشاشة. طالما أنه أنت غيرت الشاشة بدلت الشاشة وما سببت أي مشاكل أخرى وتمت العملية بنجاح، إذا طريقتك أنت صحيحة. ولكن اختلاف طرق أداء العملية بتم حسب ظروف الفني نفسه، يعني احتمال يكون فني عنده أدوات متطورة جدا غير الأدوات الموجودة عند فني آخر، فالفني هذا ممكن يشتغل بطريقة معينة، أما الآخر ما ممكن إنه يشتغل بهذه الطريقة، ممكن إنه يشتغل بطريقة أخرى تستهلك وقت أكثر، ولكن في النهاية راح يبدل الشاشة فعليا. فهذا الفني شغله صح وهذا الفني شغله صح طالما إنه الهدف واحد وتم تبديل الشاشة. الفارق الوحيد بين الاثنين هو السرعة، الفارق الوحيد بين جميع الطرق هو السرعة في الأداء والعمل. عند بداية تعلم دروس هذه الدورة حاول أن تضع نفسك في مجتمع لا يخلو من فن الصيانة. شيء مهم إن أنت لما تبلش بتعلم دروس هذه الدورة كون مجتمع فيه فنيين صيانة، في ناس بتحكي عن الصيانة، يعني حاول إذا صاحبك عنده محل صيانة روح لعنده، اقعد عنده، اسمع شو بدور أحاديث. ضروري جدا تفهم المصطلحات، أو بالأحرى ما تفهمها حاليا تسمعها، لاحقا راح تفهمها، لا تقل هم، لاحقا راح تفهم كل اشي بدور حولك. ولكن من الجيد انه انت تحط نفسك في مجتمع فيه فنيين صيانة يتحدثون في عالم الصيانة، ممكن جروبات على الفيسبوك، ممكن مجموعات على الواتساب، ممكن محلات حقيقية عند اصحابك مثلا. هذا اشي مهم لازم تنتبه له. لاحقا سيكون الامر بالنسبة لك اكثر وضوحا بالنسبة لفهم ما يتحدثون. تسلسلية الدورة هذه تعتمد على التسلسل الصحيح من A to Z. الدرس رقم 10 بناء على الدرس رقم 9 انبنى، ورقم 9 بناء على درس رقم 8 انبنى، فمحطوط التسلسلية واضحة. يرجى انك انت تتابعهم درس درس لحد ما تتكون عندك فكرة مبدئية عن عالم الصيانة، بعدين خلص انه انت مش مشكلة اذا نسيت معلومة بتقدر ترجع للدرس اللي بدك اياه، ما في مشكلة. هذه الدورة جدا بسيطة، أقرب ما يكون للعقل، ترتيبها جميل، ترتيبها بسيط،
محتوياتها كلها اعتمدت بناء على طلب العوام والمحترفين على حد سواء. ترتيبها وتصنيفها جميل، تحتوي في طياتها العديد من المعلومات الهامة والقيمة، والتي تلخص خبرة العديد من السنوات، أكثر من 13 سنة في هذا المجال. لكي تكون ماهرا في العمل يجب أن يكون لديك قاعدة معلومات قيمة. حاول عزز معلوماتك، يعني شو ما بتقدر تحط معلومات عندك عن هذه المهنة حاول. نعم، حتى لو ما اشتغلت بإيدك هسه، حتى لو الموضوع كان نظري بحت 100%، ولكن المعلومات الكثيفة عندك راح تسهل عليك كثير. خلي عقلك يحتوي معلومات كبيرة جدا عن هذه المهنة. شيء جيد، ابحث دائما عن ما هو جديد، لا تقف ابدا عند اي مستوى سوف تصل اليه. ما في بهذه المصلحة او هذه المهنة ما في حدا معلم، دائما كل يوم في ابديت جديد، في تحديث جديد، في تلفون جديد، في تقنية جديدة، دارة جديدة. لازم تضلك مواكب، تضلك مستمر حتى تضل في مستوى الاحتراف. لا تفكر انه اذا انهيت الدورة هذه خلاص انا صرت بروفيشنال. تمام، في هذه المهنة دوما هناك الجديد والمتجدد. حاول دائما ان تكون في قلب الحدث لكي لا يفوتك أي شيء. أغلب العاملين في هذه المهنة، هو هذا السر من أسرار هذه الدورة. هذه الدورة اعتمدت على تقوية الطالب من ناحية علوم الكهرباء والإلكترون، العناصر الإلكترونية. حاولنا إنه نفهمك إحنا بالضبط إيش يعني عنصر إلكتروني، إيش يعني مقاومة، إيش يعني مكثف، إيش يعني IC. أغلب الفنيين الموجودين في السوق حاليا هم لا يمتلكون أدنى فكرة عن مكونات العناصر الإلكترونية. هو تعلم دورة كيف يبدل قاعدة شحن، كيف يبدل شاشة، ولكن كيف تعمل الشاشة، كيف تعمل قاعدة الشحن، كيف تعمل دارة الشحن، هذا الإشي اللي هو مش عارفه أساسا. ليش؟ لأنه هذا يعتمد على علوم الكهرباء والإلكترون. احنا ركزنا بهذه الدورة جدا واعطيناك ان شاء الله المعلومات الكافية والقدر الكافي معلومات علم الكهرباء والإلكترون. وهذا الاشي ان شاء الله اللي راح يكون سر تمييزك عن غيرك من اللي يسجلون دورات مثلا ولا يستفيدون منها. فهذا سر تميز فني الصيانة عن بعضهم، علمهم بعلم الكهرباء والإلكترون. طالما انك انت فهمان شو يعني كهرباء وشو يعني إلكترون، كيف الإشارة تتحرك ضمن الدارة، وكيف الأمور هاي، أنت إن شاء الله راح تكون متميز وراح تتميز عن غيرك في هذه المهنة. كل ما كان فهمك لمبادئ الكهرباء والعناصر الإلكترونية جيدا، كل ما تميزت على غيرك. هذه الدورة تسلسلت بعناية، انتبه، تسلسلت بعناية. حاول أن لا تتخطى أي درس قبل أن تفهمه جيدا. اتبع التعليمات بحذر ولا تخاطر. كمبتدئ أنت حاول اتبع التعليمات، لا تشتغل أي شيء بشكل ارتجالي. أي خطأ سيضعك في موضع لا تحسد عليه في النهاية، لأنه في عنا ريسك كبير وممكن أنك أنت تخرب، ممكن أنك تكسب. فاتبع المعلومات بعناية شديدة. تمنياتنا لكم التوفيق والسداد إن شاء الله. الله يوفقكم لما في خير لنا ولكم. وإن شاء الله الدرس الجاي راح نبلش بأولى دروس هذه الدورة.